عليكم الخوت، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ انا جيت الطبيعة هذه بغيت نشاركها معكم شويه. راه عندنا الطيور والقدام قدامنا هنايا كاين هاد الطبيعة زوينة. فاش كنقنطو كنجيو نجلسو هنايا. عرفتي شحال ياما هدرت على اختي وقلت ليها يا شحال هدرت، شحال غوت، شحال قلت لها سيري هنا البقع رخاصين في هاد البلاصة نيت خرجه لمكناس. ما قلت الله اكبر، يا ما غوت، لا غيديو لي فلوسي، لا غياخدوهم ليا. وكتغوت شري بقعة هنايا، شري هنا البقعة غير رخاص، غير شريها وخليها يبقاو فلوسك مخزونين. والو عييت ما نهضر، عييت. قلت لك لا غيديوهم ليا، قلت لها راه المكتبين يمشيو لك راه غيمشيو، غير ديري النية وزعمي وسيري شري شي سكنه لوليداتك هنايا. والو ما كتسمعش. المهم بغيت غير نشارك معكم هاد الطبيعة. فاش كنقنط غير مور الدار قريبه كنجي غير على هاد نجلس شوية هنايا وكنرجع. شي زوين هنايا تبارك الله. هاد الشتا الاخيرة اللي صبات تبارك الله، شحال ديال الربيع ناض ما شاء الله. بغيت نشاركها معكم باش انايا ني جيت جلست شوية هنايا وغنرجع للدار شوية. بداو يقلبوا عليا. ما شاء الله ديور كيعجبني انا هادشي ديال الطبيعة وبعيدة على الناس. كيعجبني نجلس هنايا بوحدي تكونسونطر. المهم بلا هي كاين هذاك الشيء الربيع، هذاك النوار زوين، هذاك الورد الحمار هذاك تيقولوا لي باللعمان وهذاك الشيء تما زوين. غير انا جيت غير قريبه للدار شوية غنرجع دغيا حقاش فات الحال. غير بغيت نصور معكم هذا الشيء شوية ونمشي. المهم راه بغيت نقول لكم باركوا ليا، القناة ولات ديالي. السيدة راه رجعت ليا، السيدة هاجر الله يجازيها بخير، صونيت ليها دابا راه ولات ديالي وغادي ندير لايفات ونبقى نهضر معاكم. واخا حشمانه شي شوية ولكن غادي نولف عليكم. محبين ديال هيام عاونوني ما نبقاش حشمانه. ايوا هادشي اللي كاين. بغيت نشارك معكم هاد المنظر الرائع. عاد ما كيبانش مع دابا قريب المغرب، حتى الغدا نصور لكم داكشي في شوية ديال الشميشه تكون زوينة. قرب المغرب ما كيبانش بزاف ولكن شوية وصافي، غير تمنظروا معايا شوية. الطبيعة زوينة ما شاء الله هنايا. واو هنايا غير قدامنا كاين هادشي ومن اللور هكا كاينين الديوهات. حنا فين ساكنين هنايا، وعرفتي البقعة هنايا شحال رخاص وعرف بزاف ديال البقع هنايا اللي بغى يشري ولا هذا. قلت لها شري بقعة هنايا، عييت معاها والو ما كتثيقش. قالت لي غيسرقوها ليا، غياخذوا ليا الفلوس، وعييت ما نهضر. قلت لها راه والله قسما بالله والله شاد عليا الا قلت لها هاد الكلمة. قلت لها زعمي وسيري شري، الا مكتاب لك الفلوس غيمشيو راه غيمشيو بلا ما واخا تبقاي خازناهم راه غيمشيو. هكا قلتها لها، ما تسمحوليش الا كذبت عليكم الخوت والله حتى قلتها لها، ولكن مع من تهضري راسها قاصح قاصح قاصح، راسها قاصح خوت ما كتسمعش. ولكن اش غنديرو، هادشي كتب عليها الله. ان شاء الله تتخرج، ان شاء الله يكون خير، يكون افراج ولا يكون العفو ولا شي حاجة وتخرج ان شاء الله الوليدات. اليوم راه الام ديالي مشات لعندها ومشات شافت الوليدات في الجمعية، مازال ما جات. يلا غتجي غنسولها نقول لها كي دايرين الدراري وهذاك الشيء. اللي بغى يعرف اخبار الدراري نقولها لكم. صافي الخوت. المهم هذا live vlog صغير شوية، بغيت غير نوريكم هاد المناظر. هاد المناظر زوينة، تقول ساكنة في العربية. انا راه مدينة هادي، ولكن من مورانا جاية واحد الطبيعة كبيرة والو. المغرب ما غاديش تشوفوا مزيان، ولكن مرة اخرى غنوريكم ديك الخضرة، غير كتبان لكم هكا شوية ما خضراش مع التصوير، والمغرب قرب تيودنا هادشي علاش. المهم قبلوا عليا هذا واحد ال vlog صغير بغيت نوريه لكم. انا راه دخلت لداخل كتخرج ليا شي لفعه. المهم هادشي اللي كاين. المهم خوت نخليكم، بغيت نشارك معكم، جلست شي شوية هنايا قلت والله ندير واحد ال vlog ونوري خوتي، نوريهم شوية ديال الطبيعة. ما غاديش يبان لكم بزاف ولكن والله الا زوينة. ما كنعرفش نصور، قبلوا عليا على التصوير صافي، مرة غادي نتعلم على ودكم، غنتعلم الكلشي ان شاء الله. صافي خوتي ونخليكم هادشي اللي كاين دابا وريتو لكم. المهم الله يخليكم على خير والسلام عليكم. المهم هنا راه ساكنين هكا، يلا الله يعاونكم بسلامه وتهلاو في راسكم، وكنبغيكم بزاف محبين هيام كلهم، كنحماق عليهم كاع اللي كيبغي اختي انا كنبغي.